السلام عليكم، تحية مجددة إخواني الكرام. اليوم غادي يكون عندنا الدرس ديال ديماراج دان موتور اسانكرون ان سول سونس دو روتاسيون. قبل كل شيء في الديماراج ديال ان موتور غادي نحتاجو ان سيكسيونور، هو الصامبول ديالو هو هكا. ان سيكسيونور ان سيكسيونور اللي هو تيدخلو فيه واحد ثلاثة لي فاز L1 L2 L3. هاد سيكسيونور كيكون اما اتيغاب ولا عنده واحد المانيفيل هنا في الجنب. كنحتاجو ان كونتاكتور اللي هو فيه A1 و A2 اونطري و سورتي بالنسبه للابوبين اللي فيه. كنحتاجو ان رولي تيرميك اللي هو الصامبل ديالو هكا، رولي تيرميك F1 هذا KM1 هذا Q1. واضح؟ وكنحتاجو الان موتور الكتريك. فوالا موتور ام تريفازي 50 هرتز. هذه اف ايكال 50 هرتز معروفه في الوطن العربي لا فريكونس. بون في الديماراج ديال ان موتور اسانكرون تريفازي ان سول سونس دو روتاسيون كنحتاجو الكي اللي هو سيكسيونور، كنحتاجو الكا ام اللي هي لابوبين، كنحتاجو الرولي تيرميك، و تنحتاجو الموتور الكتريك. هنا اخواني الاعزاء غادي نبداو بشيما سينوبتيك. عندنا ان ديمارور هو الصامبول ديالو، هذا ان سول سونس دو روتاسيون، هذا 10 كونتاكتور. فوالا هذا موتور الكتريك ديماراج ديالو تريفازي 50 هرتز. هذا الصامبول ديال تريفازي ديال 3 فاز. فوالا تريفازي. هذا الديمارور عندنا ثلاثه الاشكال ديال لي ديمارور. كاين اللي هو سيمي اوتوماتيك اللي هو ديمارور سيمي اوتوماتيك، اللي هو ديمارور تيكون بحال هذا الشكل هذا، تيكونوا هاد لي هاشور غير نص فيه، و تيكون هذا سيمي اوتوماتيك. و تيكون ديمارور اوتوماتيك تيكونوا لي هاشور كاملين هنا فيه. و تيكون ديمارور مانويل تيكونوش فيه كاع لي هاشور، لا في النص ديالو ولا في كامل، تيكون مانويل، ديمارور مانويل. هذا بالنسبه للشيما سينوبتيك. غادي ندوزو الشيما ديال السيركوي دو بويسونس، هي الاولى. عندنا الريزو هو هذا L1 L2 L3. من الريزو كندوزو البروتيكسيون ديالنا اللي هي ان سيكسيونور اللي فيها فيزيبلات، هما هادو على هاد الشكل هذا فيزيبلات. هذا سيكسيونور يا اما تيكون مانيفيل كنسميوه كي ان، يا اما اتيرابل كنجبدوهم هكا تنديرو الفيزيبلات ديالنا. من لي فيزيبلات البروتيكسيون كيمشي لنا الكونتاكتور، الصامبول ديالو هاد الشكل، ان كونتاكتور اللي هو KM1. من الكونتاكتور KM1 كيمشي الرولي تيرميك، هو الصامبول ديالو هذا،
رولي تيرميك نعطيوها اف ان. من رولي تيرميك غيمشي للموتور. موتور تريفازي 50 هرتز. U1 U2 U V W. بالنسبة لي بوبينات بون السيركوي دو بويسونس عندنا لاليمونطاسيون اللي هو تريفازي كيدوز السيكسيونور اللي هو البروتيكسيون ديال كاع هادشي اللي غنخدموه بالنسبة للبروتيكسيون الكونتاكتور الروي تيرميك والموتور وعاد تندوزو الروي تيرميك من الكونتاكت من السيكسيونور ندوزو للكونتاكتور من الكونتاكتور الروي تيرميك اللي هو البروتيكسيون ديال الموتور الكتريك. فوالا هذه هي الشيما ديال السيركوي دو بويسونس. غندوزو الشيما ديال السيركوي دو كوموند اللي هي بحال هاد الشكل. هي بحال هاد الشكل. تناخدو لاليمونطاسيون اللي هي ال ا من ال ا مثلا تنمشيو للرولي تيرميك اللي فيها 95 البورن اللي فيها 95 96. هذا هو السامبول ديال الرولي تيرميك. تنمشيو البوطون داري اللي هو نعطيوها اس 0 اللي هي فيها 1 و 2. من البوطون داري كنمشيو بوطون مارش نعطيوها اس 1 هي 3 4. هادي كاينه واحد لاشانت من البوطون داري مع واحد الكونتاكت ديال كا ام 1 اللي هي 13 14. هادي ا 1 هادي ا 2. ا 2 كتمشي نوتر اللي هو السامبول ديالها هو هذا نوتر. هذا مانتيان ام نقولوا لا كا ام اللي كاين. هذا كاين في الكونتاكتور اللي هو 13 14. بون هذه هو السيركوي دو كوموند وهذا السيركوي دو بويسونس. كاين شي حاجه اللي هي صعيبه بالنسبه لي بوطون كاينين هنايا. بالنسبه ان سول سونس كاين بوطون مارش و بوطون اري. بالنسبه لان سول سونس دو روتاسيون. بالنسبه لا بلاكابورن ديال الموتور بلاكابورن كنلقاو هاد الشكل هذا. عندنا U كيما بينا هنا U V W U V W. هنا Z هنا X هنا Y. بالنسبة للبرونشمون ديال التريونغل تتكون لا ليزون ما بين الويبين بحال هاد الشكل L1 L2 L3. هاد L1 و L2 L3 هما هاد اللي كيجيو من الرولي تيرميك. وعندنا في لابلاكابورن إلا كان L1 L2 L3. إلا كان عندنا الديماراج أو نيطوال تتكون لا ليزون ما بين لي بوبين اللي في الموتور بحال هاد الشكل هذا. وعلى حساب الريزو كنديرو لي زاليمونطاسيون ديال تريونغل ولا او نيطوال على حساب الريزو اللي عندنا. من بعد ان شاء الله غادي نديرو الديماراج ديال بالكوندونساتور وغنديرو عاوتاني الديماراج ديال دو سونس دو روتاسيون هكا دو سونس دو روتاسيون. و ابري غادي نزيدو حوايج اخرى ان شاء الله باذن الله. والسلام عليكم اخواني. نتمنوا نستافدوا جميع و الله يجازيكم بخير. كانت شي ملاحظه كانت شي حاجه راسلوني ماشي مشكل باغي نستافدوا كاملين. وشكرا لكم جزيل الشكر.